بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه بالنسبه لهاد لا سيونس هي لا سيونس ديال غروند بروبليم ايكونوميك اي سوسيال. ومن بين هاد لي غروند بروبليم كنلقاو الشوماج. اول حاجه غادي نعرفوا اشنو هو ان chômeur c'est-à-dire toute personne active خاص يكون واحد personne active âgée entre 15 ans et 63 ans qui met en vente sa force de travail تيبيع la force ديال travail du marché mais qui ne trouve pas d'acheteur. اش قصد بهاد mais qui ne trouve pas d'acheteur c'est-à-dire ما كاينش اللي غادي يبقى يخلصوا على داك الترافاي اللي غادي يدير. دونك كاينين جوج انواع ديال لي بيرسون، كاين لي بيرسون اكتيف و لي بيرسون اناكتيف au niveau du chômage. C'est-à-dire les personnes actives entre 15 ans et 63 ans sans travail بلا ما خداميش cherchent de travail cherchent de travail تاعهم تيقلبوا على العمل disponible pour travail تيقلبوا باش انهم يخدموا باي طريقه. وكاين لي بيرسون inactives هما لي بيرسون ne cherchent pas de travail زعما ما تيقلبوش على الخدمه. علاش؟ parce que sont pas motivés par le salaire proposé. ماشي واحد عنده دكتوراه وغادي يمشي يخدم بالدوك في لا بنك ولا شي حاجه. دونك انه تيقلب على ان داك الترافاي اللي غيلقى يلقى ايكيفالون لي ديبلوم ديالو. هذا كيتسمى شوماج فولونتير. والشوماج اللي قلنا تيقلبوا على الترافاي وما كيلقاوش هو شوماج ان فولونتير، زعما ماشي بالاستطاعه ديالو. وهذا بالاستطاعه ديال الفولونتير حيت هو كما قلنا سون با موتيفي بار لو سالير بروبوزي. Parmi les causes ديال هاد الشوماج l'introduction des machines qui remplacent les travailleurs. هذيك لي ماشين هما اللي كيغومبلاسيو لو طرافايور. دونك دوك الطرافايور كنجريو عليهم. ولكن قال لك سي با زعما مال ابسولي. علاش؟ لحقاش دوك لي ماشين كيخدموهم لي طرافايور. داكشي باش قال لك سي با زعما مال ابسولي. ها واحد المثال، كاين لي ماشين دابا تكون عندنا لي ماشين في لونتربريز كنشريوهم. دونك لا برودكسيون الانتاج غادي يطلع، لا كرواسونس ديال لونتربريز غادي يطلع. دونك لانفيستيسمون غيطلع. ملي غادي ندير واحد لونتربريز غادير لانفيستيسمون غنقلبوا على طرافايور لي زومبلوا. دونك لي بوست غيوليو عاوتاني خاويين. دونك غنقلبوا على لي طرافايور. ومن بين لي كونسيكونس ديال الشوماج او نيفو ديال الميكرو لي سالاري دوك اللي خدامين لو ريفوني ديالهم غادي ينقص حيت غادي يخرجوا. وبالنسبه لونتربريز لا برودكتيفيتي ديالها غتنقص. او نيفو دو ماكرو دونك بالنسبه للماكرو كنلقاو لا كونسوماسيون ولا برودكسيون. بالنسبه لا كونسوماسيون لا دوموند حتى هي غيتنقص ولا برودكسيون لوفر غتنقص. دونك هادشي كينتج بان لا كرواسونس غادي ينقص. هادشي من لي كونسيكونس ديال الشوماج. او نيفو سوسيال هي لا بوفرتي، وكاين لا كريم الجريمه، وكاين لا ميغراسيون الهجره. ومن بين الاشياء الاخرى كاين لانفورميل اللي هما اصحاب الفراشه اللي كنلاحظوهم في الحياه اليوميه ديالنا. ودونك لانفورميل هو الشابيتر الجاي ان شاء الله. السيونس الجايه غنديروا ان سيونس ديال لانفورميل.